اليوم نعرض لكم موديلات دشاديش عراقية جديدة 2025، كلها راحة وأناقة، فصالات خفيفة تناسب الجو الحار، وأقمشة تخليج مرتاحة طول اليوم. شوفوا كيف التفصيل مرتب، يخلي الدشداشة تطلع بأجمل طلة. كل موديل يضيف لمسة نعومة على شكلك، مو بس للبيت. هذه فصالات تناسب كل مكان وأي وقت. القصات مريحة، تخليك تحركين بكل حرية وبدون قيود. الخياطة دقيقة وتراعي كل تفصيل صغير. الألوان الناعمة متناسقة مع كل بشرة، حتى البنات اللي تحب البساطة رح تلاقي موديل يعجبها. كل قطعة تحكي قصة جمال وذوق عراقي أصيل. خليج دائما متجددة بستايل عصري وأنيق. هذه التشكيلة تعبر عن كل بنت تحب التميز والرقي، مو بس مريحة، هاي فصالات تسر القلب والعين. شوفوا الموديل الأخير، مميز وفخم بأدق التفاصيل. إذا عجبك الفيديو لا تنسين اللايك والاشتراك حتى يوصلكم كل جديد، وشارك الفيديو ويا صديقاتك حتى الكل يستفيد. فصالك علينا دايما معاكم بأحدث الصيحات. استنونا بالموديلات الجديدة قريبا، وقولوا لنا شنو الموديل اللي حبيتوه أكثر. الجمال يكمل مع الراحة، وهذا اللي نحرص عليه بكل فصالة نعرضها.